يا ودي ولا تبكيش، هذا هو مكتبك. الحباب ديالي شكون عارف ديك الاغنيه؟ يا بنتي ولا تبكيش، هذا هو مكتبك، والعشرة اللي خنتيها هي سبابها في عذابك. يا اختي ولا تبكيش، هذا هو مكتبك، والعشرة اللي خنتيها هي سبابها في عذابك. السلام عليكم. كندير لكم المقدمة حايله. العزاز الغاليين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. الحباب ديالي غبرت عليكم غبرت عليكم. الحكم كنت كندور مشي ظروف. المهم الحمد لله، والله يفاجئها علينا وعليكم وعلى الجميع المسلمين والمسلمات. الحباب ديالي، نهار جديد والفيديو جديد. يا امي نعيمه يا البدوية، وحقك غادي يبان ان شاء الله وقريب عليا. العزاز الغاليين، اعطيونا اللايكات واعطيونا ال partage، وغتشوفوا واحد الفيديو. الظلم ظلمات يوم القيامة. الظلم عباد الله، احنا مسلمين. يا حسراه، يا حسراه، يا دنيا يا الدنيا يلي كتضحك علينا واحد واحد. لا اله الا الله محمد رسول الله. الحباب ديالي، وحده مسلمة وحده كافره بالله. وتشوفوا الحباب، تبعوا الفيديو من الاول للاخر، ما تزقلوا حتى لقطة، غتسمعوا الفيديو خطير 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 جدا. الحباب ديالي كما كتشوفوا نعيمه البدوية المظلومة، وكلنا امي نعيمه المظلومة المكلومه، كلنا امي نعيمه وبناتها اللي بغاو يطيحوها. هي مسكينه طايحة وباقي كيزيدوا يزطموا عليها باش يغبروها، وبجهد الله بجهد الله ما غتغبرش. نعيمه البدوية غتبقى بجهد الله دايرة البصمة، دايرة البصمة، ما غتغبرش. سمعتوا؟ ما غتغبرش ما غتغبرش. المهم العزاز الغاليين، عطيونا اللايكات، عطيونا ال partage الا جات على خاطركم. جيش مريم، جيش البدوية، الله يسهل امركم، وجيش الكتاميه. اللايكات ثم اللايكات والتعاليق بال double. العزاز الغاليين كما كتشوفوا ايمان باري رجعتها لبكا وخنونه. ايوا دابا شكون مخنونه؟ يلا دابا شكون مخنونه؟ درتيها وجلستي فيها ورجعتي كتعتذر. الحباب ديالي شوف، قولوا كلمة حق. واش ايمان باري غلطت ورجعت تعتذر نسمحوا لها؟ والبدويه اللي غير زلقت، غير زلقت زلقه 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 ولا زلقه ولا زلقه ولا، المهم زلقت واحد الزلقه وعيات ما تعتذر، عيات بلي اعتذار على العالم، على العالم عباد الله. ما خلات اعتذرت في الشوف تيفي، ما خلات اعتذرت على اللايفات، ما خلات بكات، ما خلات والو. شكون هي ايمان باري وشكون هي نعيمه البدوية؟ كيما غنرغبوا على ايمان باري مسكينه وعندها العيال وعندها المصاريف ومطلقة ايوا علاش ما نرغبوش حتى على نعيمه البدوية؟ نعيمه البدوية مسكينه ما عليهاش الله. نعيمه البدوية ماشي مورا مسلمة. مريم البدوية ماشي مسكينه كلاو لها لحمها. مريم البدوية ماشي ضربوا لها في العرض ديالها. مريم البدوية ماشي ضربوا لها في الاطفال ديالها. كيما غنرغبوا على مريم نرغبوا حتى على البدوية ويتصالحوا كلشي ونصفيو كلشي. ولكن لا، نعيمه البدوية نزطموا عليها، ولكن باذن الله حقها والله ما يطيح الارض. شفتوا الخرجه ديالها مع التحفة اللي كرشها ما فيهاش العجينة؟ شفتي الخرجه نعيمه البدوية مع التحفة كرشها ما فيهاش العجينة، هضرت بكل ارتياحيه وكل مصداقية وكل شيء. الناس الهضرة البدوية كتهضرها عن التحفة كتوصل للقلب، لان خارجه بمصداقيه ومن القلب كتوصل للقلب. والسي محمد تحفة تبارك الله عليك، السي محمد تحفة، اسمح لي قلت لك تحفة. السي محمد تحفة تبارك الله عليك، عطيتي الوقت لامي نعيمه. وشوف كتقولوا محمد تحفة بغى يدير زعما بغى يشد ايمان باش يجبد منها. ما عنده ما يجبد محمد تحفه. عرفتي، راه ملي كانت طالعه معاه ايمان باري في ال live، الناس كانوا كيكتبوا له في التعاليق، كيقولوا لا خصها الدليل. ايوا قلتي عندك ال preuve يا ايمان باري ونزل ال preuve. ها ايوا نعيمه البدوية جات قالت لك الا كنتي مرا ومرموره وجالسه فوق المطموره حط الدليل. ما تخرجش تبكي ونخاطط على الاستاذ الصوفي. تحية الاستاذ الصوفي، تحية الاستاذ الصوفي. المهم العزاز، طلع الاستاذ الصوفي في المنصة الرباله يومين، الليلة الاولى 5 السوايع ولا 4 السوايع، والبارح كذلك. كيزيدوا كيزيدوا يضغطوا الناس على البدوية وعلى الاستاذ الصوفي باش يبقى على البدوية ما ينزلش. ولكن باذن الله قال لك غيطلع يطلع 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 الباطل وغيرجع ينزل. فهمتوا؟ قال لك حبل الكذوب قصيره. المهم العزاز، غتسمعوا معايا المقطع ملي خرجت ايمان باري كتنخطط وكتبكي وكتزاوق، والناس ديال المنصة كيزاوقوا في المحامي الصوفي باش يسمح لها، محامي الصوفي والاستاذ سعدون باش يسمحوا الايمان باري. يا عيشه الرباله، بالله عليك، بالله عليك، ياك البارحة كنت كتضرب فيكم ايمان باري، كنت ما كتخليش الضرب دي ايمان باري. ما خصك دير ال kit، دير ال kit وتسمع. ما عندهاش الكلمة في، ما عندهاش، كتعرفش كيتفرجوا النساء مع ولادهم، النساء مع رجالهم، الناس مع عائلتهم. لا، خصك ما تقدرش تطلق الفيديو د ايمان باري بوحدك. ياك شفتي شنو قالت في المحامي، في سعدون، في السلطات، في المملكة المغربية كامله. دابا رجعتو كترغبوا عليها، والبدويه ما كتسميوها غير الاسرة المشوهه. ياك كنتو كتسميوها على بوكريشه الاسرة مشوهه. دابا بوكريشه يعني مسكين مسكين، صافي مشى في 60 داهيه، مشى في 60 داهيه. قسما بالله غير صحاب المصلحه. الحباب الحباب، المنصة واللي كيطلع فيها وخصكم تقولوا الحق. الا غيسمح الايمان يسمح حتى لنعيمه البدويه. نعيمه البدوية الا عندها الدعوة في المحكمة مع عائلتها من هالمحكمه، الا هضرت في المحامي منو النعيمه. علاش حنا غنديروا المنصة ونجيشوا الدنيا والمحامي قد الدنيا اللي قال هذا قد يعني ما شاء الله عليه، حنا نجبدوه ونهضروا على نعيمه البدوية ونزيدوا الاسرة مشوهة ونزيدوا نجبدوا الماضي؟ المهم العزاز، عطيونا اللايكات، لا تنسوش اللايكات، وتبعوا الفيديو من الاول للاخر. سمعوا الرباله اللي كانت كترغب وتزاوق في الاستاذ صوفي. يا خرجتي يا الرباله كتزاوق، ما تقولش الله ينعل الشيطان. انساو عليكم ديك البدويه، صافي بدلوا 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 الصفحة جديده. وما ربنا ندوزوها لها هذه البدويه، ندوز هي غارقه، المراة غارقه، المراة غارقه، وهما باقي موركين عليها. ولكن باذن الله من عند الله، وباذن الله ولا حول ولا قوة الا بالله، غادي تسلك كيف الشعرة من العجين البدوية باذن الله. الحباب ديالي، سمعوا الفيديو. ليك وكذلك للسلطات غادي نسمعوها، وكنتمنى ان الاستاذ الصوفي انه يعاون ايمان باري. كتبقى ام، كيبقاو هاد القنوات المشوهه كتستعمل القنوات المنتقده. اسمع الحباب ديالي، مشات تقول القنوات، القناة المشوهه، قالت القنوات كتستعمل القنوات الصغرى المنتقده في صالحها. سمعوا، حنا كنقولوا الحق عباد الله، وحنا كنقولوا غير الحق. الا كنسمح يتسامحوا على ايمان وعلى البدويه. ماشي وحده مسلمة ما خلات ما قالت البارح، وحده كافره بالله. هاد البدوية ما بقاتش فيكم، ما بقاتش فيكم، ما في قلبكمش الرحمه. زيد. قارب ديالهم. ودائما كنت كنقول بان اي حاجة كتخرج بها ايمان باري الا وكتبارطاجيها مريم البدوية وكذلك الام ديالها، وهذا الشيء كيعاقب عليه القانون كذلك. ايوا شوف، انت كتقولها، كتقول لك اي حاجة كانت كتبارطاجيها ايمان باري كانوا يعني كتبارطاجيها مع الناس هما. كيديروا لها ال partage. نهار فاش وقفوا ال partage ناضت المرأة سعار كتكذب، جيبي يا فم وقول كلشي كذوب اللي كانت شوف ايمان باري كتلعب على المشاهدة وعلى الفلوس، على الفلوس. يالله حنا ما غتزولها لناش من الفم، كذابه كذابه كذابه. خصها الناس تخدم وتعطيها وتشري التليفونات وتشري هادي. زيد كمل اختي الرباله. ايمان باري خرجت بمعلومات خطيرة وخطيرة جدا. معلومات ماشي سهله، ودائما كنطالبوا النيابة العامة بفتح تحقيق. دائما كتخرج بالكذوب خطيرين، ماشي غير ماشي معلومة خطيرة. يلاه عطيونا ديك المعلومة الخطيرة. غتخرج كتكذب، غتخرج كتكذب وكتبكي وكطبوحات، كتلبس السلة بلا كرموس، كتلبس السلة بلا عنب. زيد. كطالب بالخبرة على الهواتف. المهم غادي نسمعوا الكلمة ديال ايمان باري وغادي نخليو التعقيب للاستاذ الكبير الاستاذ صوفي. يلا زيد ايمان باري، دخل مرحبا. سمحوا لينا ودابا اللي غنطلق فيها راني معاكم في ال live. ايوا هدر زيد تفضل، راه حبوبك داروك في المنصة. مرحبا. فاطمة الزهراء غادي نقول لك انا كتعرفيني كنبغي المهدي، كنبغي البلاد. غادي نشوف اللي كتكذب على الناس وباغا تطور ديك القنوات اللي مجيشه وديك العصابة اللي مجيشه باش يضرب. فاطمة الزهراء راه كتبغي، كتعرفني كنبغي الملك وكنبغي البلاد. يا حسرة وراك طحتي في الشبكة. زيد زيد. وفيا ويضربوا يقول لك حق على حساب الفلوس. انا ماشي على حساب الفلوس، بقات فيا الشمته اللي كان هنا راه انا ري تقلبت. وها انتم كتشوفوا كتهضر وكترجع تنتقد راسها بيدها. قالت لك ماشي على كيقولوا على الفلوس ولا، وهي قلتيها انتينا، قلتي كتربح الزبابل د الفلوس وانا التليفون عندي خاسر وزين معاك كيف صردت لي 100,000 ريال وخصني التليفون وانا كندافع عليك وانا كناكل عليك الداق. يا البدوية ارواحي لهنا، ارواحي لهنا يا البدوية. علاش كتبكي دابا؟ لا الراجل ما يقدرش يهضر معايا على حساب ويذكر كلمة المغرب. ما يقدرش يقول شي حاجة في المغربيات ولا في الرجال المغاربة. وديما كنضرب على صدري ونقول بلادي المغرب، ديما كنقول التراب نتاع البلاد هو السميده اللي كندير به الحرشه. وكتسمعوا هادشي كاملين بغات الفرقة الوطنية. وانا ري قتلهم التراب د المغرب كنديروا حرشه ونفطر بها على الصبح. ترولوا لها المواره. زيد. الخبرة في قنواتي كاملين الى عمري ديما كنشكر في السلطات ونشكر في المحامين ونشكر في كل شيء. حاجة وحده اللي بغيت كنعتذر من بلادي ولاد بلادي والسلطات المغربية والاستاذ السفري اللي كانت كتكتب عليا اختي فاطمة الزهراء. ها كتعتذر من بلادي ولاد بلادي، واعتذر حتى من البدوية اللي كذبتي عليها. اقسم بالله الذنوب ديال البدوية غيخرجوا فيك. اعتذر من الاستاذ صوفي، كانت كتكذب عليك، انت باقا صغيرة يا انت نقد قد البدوية كاع. الا زايدة عليك نقولوا البدوية زايدة عليك سنتين، شحال انت صغيرة يا وجه يعطيك الخبر. زيد. تقول لي اختي فاطمة الزهراء الصوفي شكامي، كنقول انا ما درت له والو وكتكحل. ها انتم قالت لك كتقول لي استاذ الصوفي شكابيك، ما كذبتش عليك، ما كذبتش عليك. ياك سقسيتو استاذ الصوفي في المنصة، قلتي له واش درتي الشكاية بايمان باري؟ قال لك درت به الشكاية، درت بها الشكاية. يلا وما كذبتش عليك البدوية. زين. هي كتقول لي اش كابيك وكتراكي سبيتي الملك، وانا ما سبيتش اختي، عمري سبيت الملك وهادشي كنت كيعرفو الناس. انا بالعكس انا نقدر الملك ديال العملية 3 ايام وانا باين ولادي كيقول لي كوني، كنقول انا بغيت نهبل، بغيت نهبل بالعكس. مسكينه مسكينه 3 ايام، 3 ايام وباين ولادها كيقول لها كولي، كتقول لها انا ما خصنيش ناكل، انا 3 ايام وانا خصني نهبل على بلادي. زيد زيد. كنبغي بلادي وكنحترم سلطات بلادي، كنقول على سدي وكنقول بلاد سلطات بلادي ما كاينش العالم اللي قد لهم اختي فاطمة الزهراء. ناري ناري على غدايدي، قالت لك انا كنبغي ولاد بلادي وكنحترم السلطات بلادي، والسلطات بلادي ما كاينش خوتهم في الدنيا. ايوا ديك النهار ملي كنتي كتشاطي فيهم، ياك الارشيف لا يرحم، باقي الفيديوهات كلشي والمقاطع كامل. زيد كمل. حسبي الله ونعم الوكيل. اسمع العزاز، حسبي الله ونعم الوكيل، كتقول لك الناس. يا اختي فاطمة الزهراء، حسبي الله ونعم الوكيل في البدويه، هذيك راه الشيطان، هذيك راه الشيطان. وحرم. سمعوا سمعوا، الحاضر يعلم الغايب. هذيك البدوية راه الشيطان الشيطان، وانت اكبر من الشيطان الاخرس. اللهم لا شماتة، حصلتي حصلت الكلاب. زيد. ردتني على الدار سعدون، كتقول لي اش دار بك شي الشيكات، وانا ما كنتش كاع نعرفو، وبقيت نسب. وكتعرفي اختي ما كنطلع على قنوات ولا على ناس. وفاطمة الزهراء راني غادي نهبل، وانا كنطلب السماع من الاستاذ صباح كده. انا جال يعني ديك الكلام اللي كتقول لي، وديك الكلام على رقبتي فاطمة الزهراء. صافي السيدة غادي تهبل البدوية، وذنوبك غيهبلوا السيدة. صافي jamais jamais رواحه البدوية نجيفك. ياك انت كنتي كتقولوا رواحه البدوية نجيفك، البدوية ذنوبك غيحمقوا السيدة، راه غادي تهبل هي، غادي نهبل، والهبال هبالي والحماق حماقي، وخليوني نحمق رامتي راني بوهالي. عارفيني ما نكذبش، كتعرفوني كاملين. كانت كتقول لي عراوني السلطات، القضية اللي طلعت لعندو كيدي 5 4 3، قالت لي زعما. ما كذبتش ما كذبتش البدوية، تعرات. الا قالت لك البدوية عرات تعرات. الله يحسن العون. شحال ديال الكفالات وشحال ديال الفلوس داو المحامون. تحية المحامون كيديو الاتعاب ديالهم، تحية لاي محامي كي يبتاد اللبسه السوداء، تحية للمحامون والتحيه للسلطات والتحيه اش كيقولوا له التحفة اللي يعني نزلك في السطل. علاش ما بقيتيش داخله عند التحفه؟ زيد كمل. 20 مليون، 5 5 5 الواحد 5 باش عطا. ما عرفتي شنو كتقول. امامي امام كامل، بقيت نبكي معاها، قالت لي شكون نشري بها live اللي صورت. صافي تخربقت. ما كنخدم ما كتصدر غير هاد القناة اللي كنت كنصور فيها طريفه الخبز انا ولادي، هي بغات تخليني نهز. صافي ايوا ها انت بينتي براسك عبيدك. ها قالت لك ما كنخدم ما كنردم غير هاد القناة اللي نصور فيها، وكلشي ما خدامين. شو والبدويه خدامه، وانت واذا البدوية كانت كتنفق عليك، اذا البدوية كانت صحيح داكشي كانت كتصيفط لك حتى التليفون. اختي شري التليفون راسك. البدوية واش بيدها الكفالات، واش بيدها الشكايات، واش بيدها راسها؟ الله يا ودي شري التليفون راسك. ها هذه ما كذبتيش فيها، هذه قلتي الصراحة. اذا كنتي كطلب من مريم والبدويه. زين. ولا شي حاجة تصرالي يا نعيمه بس. استاذ صوفي كيف ما كتسمع. ها عيشه الربالة، ها عيشه الربالة رطاب قلبها على مريم باري. ايوا يجي واحد النهار يا الربالة، يجي واحد النهار وغتندموا على هاد السيده، غيجي واحد النهار وتندموا واحد واحد على هاد السيدة اللي هي حتى هي مغربيه، حتى هي مواطنه، حتى هي خلقها ربي بالروح بالدم اي حاجة اللي فينا هي فيها. هذه علاش كتحقروا عليها؟ هذه علاش كتحقروا عليها؟ سمعوا، كترغب الباد عايشه الرباله كترغب الاستاذ الصوفي بلحمها وشحمها ودمها. سمعتوا العزاز؟ اخت ايمان باري انها ندمات وانها خايفة يعني يكونوا عليها شكايات من السلطات. الاستاذ الصوفي، الله يرحم لك الوالدين، ايمان باري راها ندمات وخايفة يكونوا عليها الشكايات من السلطات. راه كاينين، البدوية ما كذبتش، راه كاينين، ولكن ماشي البدوية اللي دارت بها الشكايات، راه فمها البدوية ما قاتلاش خرج دافع عليا ودخل في الملف ديالي ودخل في المعمعة ديالي. هي خصها ال buzz، خصها الفلوس، خصها الفلوس. زيد. واش ما كاينش شي حل مثلا يكون شي ملتمس يعني، وحنا عارفين بان الوطن رحيم بابنائه والسلطات رحيمه. الوطن رحيم بأبنائه، الوطن رحيم بأبنته، ياك. باولاده وابناته وحفايضه، ولكن البدوية ما رحمش فيها الوطن. البدوية مع شكون هي؟ البدوية اسرائيليه، لا حول ولا قوة الا بالله. زيد. لابنائها. واش ممكن ان الاخت واش انت استاذ الصوفي داير بها شكايه، والاستاذ طاهر سعدون دايرين بها شكايه؟ غتاكد الرباله. دايرين شكايه. ها ديما صادق مع المغاربه. وسمعتوا، سمعتوا استاذ الصوفي بيدو قالوا دايرين بها شكايه، لان البدوية ما كتباتش. ايمن باري فاش قالت لك راه داروا بك شكايه، خصك عاد تسمعها من الاستاذ الصوفي. يلا اسمع. شكايه، والاستاذ طاهر سعدون دايرين بها شكايه؟ دايرين شكايه، لا ديما صادق مع المغاربه. الله يجازيك الله بخير. أكبر. استاذ صوفي، انا مزوقه فيك انا. يلا انا مزاوقه فيك يا استاذ الصوفي. قال لا دايرين بها الشكايه، قالت له انا مزاوقه فيك يا استاذ الصوفي الا ما تنتزل على الشكاية ديال الايمان، وبقى مورك غير على البدويه. لا اله الا الله محمد رسول الله. راه كاينه الموت وكاينه يا عباد الله، ما غديو غشبر لا بحالنا ولا بحالكم، ما غنديو غشبر في ايما الحبيبه. ايما الناس كتنعس وكيديها النعاس. المهم الحباب، طولت في هذا الفيديو، كنتمنىكم تفرجوه من الاول للاخر. الله يسهل عليكم وعطيونا اللايكات مضوبلين، واللايكات غير اللايكات والكومونتيرات مضوبلين، ما ديوش على الكتاميه كتدخل وتخرج في الهضره. المهم العزاز، الكومونتيرات مضوبلين واللايكات ديالكم، ودعمونا الا جا شي دعم في شي فيديو ما غنستاهلوش، دعمونا في الفيديو الله يسهل عليكم. والسلام عليكم، الى الفيديو الاخر ان شاء الله.